حموده حموده بطنه عم توجع وعم يبكي، ما قدران يتحرك منه، ما بعرف بطنه. لك لا تكذب كثير، هلا تكشف. انا سمعت الدكتور بيقول انه اذا مرضان خلوه ياكل شوكولا. مش هلا هاي المشفى، هاد قسم العاجل هون. لا بطنك عم توجعك شيء؟ ليش لك ليش تبكي عمري ما قلت؟ يا هلا. اوه عمر قصي، والله منزلين فيديو جديد هاد تبع المقبرة. هي حط له اعلان skip. نتفرج على عمر قصي. ديا بشو صافي؟ انت شايفك صافي شارد، بشو عم تفكر؟ شوفي عندك، هات اعطيني. ببالي فكرة يا رب توقف، ما بعرف إذا رح توقف كيف. صدق انه ما فهمت عليك، عم تقول عم تفكر بس عم تفكري شو قصدك؟ ما فهمت. طلع عندي فكرة بس خاف ما توافقيني. شو هي؟ شو عندك؟ أمل مقلب، كل مرة أنت تعملي فيه مقلب وعقلك. طيب تمام، مقلب شو عمري؟ ايش المقلب؟ وأحمد شلون لك عمري؟ تمام بس شو يعني مقلب؟ كل مرة نحن بنعمل فيك مقالب؟ امتى عملنا فيك مقالب؟ ما بتذكر. مرة هذا إنه أنتوا رحتوا بجيب تسمية ما طعمتوني بس. لك لا، هذاك وقت استفز، هذاك كان مقلب استفزاز. بس فيك كان عن جد. أنت وأمل سويتي بي مقلب إنه أمل جنت. لا لك هذاك وقتها ما كان مقلب، هذيك المرة ليلوش هي اللي عملت فينا مقلب، ما شفت حتى أنا خفت عليها وقتها من حالها، هي عملت حالها مجنونة وآخر شي حتى ضربناها. يعني هلا عندك فكرة معينة؟ شوفي براسك. طيب أعطيني اسمع، عرض علي أفكار وأشوف إذا فكرة عجبتني نساوي. شو مثلا كيف؟ طلعي إنه عساس بطني عم توجعني وانكسر راسي وهيك. انكسر راسك؟ واحدة من ما بصير انكسر راسك، انكسر راسك كيف يعني؟ إنه بطني عم توجعني، ركبتي. ركبتك؟ لك حمودي اسكت، شو ركبتك؟ شو اروح اقول لليلوش؟ كسرت اجري. كسرت اجرك؟ لا على فكرة احلى. يلا قلت اول شي نعمل مقلب على اساس انه بطنك عم توجعك وانه مرضان كتير وناخدك على المشفى. عن جد نروح على المشفى. الفكرة بتوقع هيك بتكون قوية، وليلوش اكيد راح تبكي لانه ليلوش لحالها تبكي. معناها هلا اسمع ليلوش هلا عم تلعب برا، هلا انا بطلع ناديلها، تنسى حالك متشطح واخ صيح بطني وبطني عم توجعني، مو تنسى حالك وتعمل حالك ما في شيء او تضحك، قول اخ بطني، بعيد الشر عنك طبعا، بس قول اخ راح اموت من بطني ما عاد اقدر، وانا اروح اقول ليلوش ليلوش تعي شوفي حموده ومدري شو صار فيه، وهيك المقلب بتيجي تشوفك وراح تيجي ركض طبعا. طلعت كسرتي هذيك المرة يوم ضربت بريك لأنه قامت. ايوه إيه، وناخذك على المشفى هالمرة عن جد كرمال تصدق. واخر شيء، اخر شيء لانه واخر شيء، اخر شيء نقول لها انه مقلب ونراضيها. هات كفك، عجبتني الفكرة. معناها انت هلا طلع تشطح هون بعد هيك، مو هيك، قوم قوم لقلك، قوم حموده شيل المخدة. عمي عرف كيف تمثلها وتفضحنا. ليش حط المخدة هون هيك؟ هيك أو هيك بطني. اسمع احمد هلا نايم، بس في كمان نعمل نقول له على المقلب، يعني ما نقول له انه مقلب، كمان نقول له انه حمودي مرضان لناخده على المشفى. هلا نفيقه بس يروح على المشفى عن جد. نروح رايح على ليلة ناديرة واجي. تمام خليك انت عرفت تمثلها ومو تضحك. هلا لك مو هلا قول له بس ليلوش تجيها. تمام المقلب صار فيكي مو بأمان. كنا عم نتفرج. يلا خليك جوا هلا هون، انا رايحة ناديلها واجي. تمام انت هلا لا تمثل. شلون تتفرج؟ لا المريض ما يتفرج، انت على اساس عم تتوجع عمري كثير لدرجة بدك تروح على المشفى، ما بصير تتفرج. انا رح ناديلها واجي. تمام خليك هون. ايه انت لا عادي المرضان بتتفرج، بس انت مرضان كثير. يلا رح ناديلها واجي. تمام لك مو هلا ولا. اوه حمودي والله افكاره كثير خطيرة عن جد عن جد، والله عجبتني كثير فكرته. بس هلا الشاطر اللي يلاقي ليلوش، ليلوش بالعادة هون كل مرة تروح على مكان. طلعوا لوينه؟ ليلوش يا ليلوش، تعي تعي ليلوش، ياي ليلوش تعي تعي الحقي، تعي تعي ياي. ما عرفتي شو صار؟ لا شو صار؟ حموده حموده شوفي محمد، قولي شو فيه؟ يا ما بقدر احكي استنى شوي. حموده بطنه عم توجع وعم يبكي، ما قدران يتحرك منه، ما بعرف شو صابه. فجأة هلا كان منيح وما في شيء، فجأة صار يصرخ من بطنه وتشطح تشطح لعند مكانه. لك استني خديني معك. شوفي قبل لسه تونا كان منيح، كيف صار؟ اي والله كان منيح، كيف بطنه كان؟ ما بعرف والله. بعرف. طب شو اكل؟ شو اكل؟ ما اكل شيء لك، عمري ما اكل شيء. كان عم يتفرج الجوال، فجأة هيك شرفه من ايده هيك وصار يصرخ ويقول بطني رح موت من بطني، وهلا مسطح جوا عم يصيح بطني بطني. مستحيل بطني. ما بعرف، ما بعرف شو صار. انا اجيت اقول لك ما بعرف، قال روحي نادي لامل، فاجيت اقول لك تعي بسرعة نشوفه. ما بعرف شو بدي اعمل، كثير كثير خايفة. ان شاء الله يا رب. ما بعرف شو. اول شيء كنت عم بحكي عادي، كنت نسيانة المقلب. يلا جاي عمري جاي. حمودي شوفي، لا لا تلمسي لي. بطنه بطنه ما بعرف. دقيقة شوي شوي، بعدي شوي شوي، بعدي له ايدينه شوي شوي، ما يقدر يتحرك. ما بعرف بطنه من هون. لك لسه ما لمستك عمري. بطنه من هون عم توجعه كثير، لسه ما عم. شوفي سلامتك سلامتك يا عمري. عم توجعه، لا تلمسي. ما بعرف فجأة صار يبكي مدري. اتركيه، لا ترزي لي يا شو اكلت؟ شو اكلت اخر؟ ما اكل شيء لك، ما اكل شيء. فجأة كان لك عمري كان يتفرج على الجوال جمال، فجأة رماه. لا ليش عم تخليه يبكي انتي؟ تغطى يا عمري، سلامتك يا ربي. شو بدنا نعمل هلا؟ لك بعدي لحاجة تلمس مشان الله، من غير شيء بطنه توجعه. شتى زرت له مخدة ليلوش بعدي عنه. لك كله كل شيء اسمه بيوجعه. بعدي المخدة بعديها، خلي تشطح على السوا. ايه تشطح يا عمري، تشطح على السوا. زرت له مخدة ليلوش، ما انا قدران يتحرك. ليش عم تضحك عمري؟ من الوجع، من الوجع عم يضحك يا عمري عليك انا. ياي هاد شو بدنا نعمل هلا؟ لك ليلوش خليتيه يبكي. انا بالي لا تلمسي، كل جسمه عم يوجعه. لك مشان الله بعدي عنه. جسمه قبل شوي كنت عم بلمسه معك. يا ربي وهلا شو بدنا نعمل؟ لا هذا ما بعرف. لا بعدي خلص خليكي بعيدة عنه. تعي تعي هون يا عمري. شو بدنا نعمل هلا؟ ما بعرف والله. شو الحل؟ شو الحل هلا يا ربي؟ شو بدنا؟ جيبي له، جيبي له مي ليلوش، قوم بسرعة يا عمري. انا راح لك لا تكذب كثير هلا تكشفك. لسه عم تلمس العرم سوا. لك شوي شوي، خلي بس على بطنك. هلا هلا اخ عم توجعني، ما بدي اتحرك. ما الا جوعان الا تعبان، الا بدي شوكولا، الا بدي، الا بدي شوكولا. هي رح يا عمري انا سلامتك. هاتي له شوي شوي. قومي قومي شوي شوي، لا تكبي فوقه. جلسي جلس تجلس شلونك؟ معلش شوي شوي. هاتي انا مسكها. شلون لا تشرب مي؟ لكن شوي شوي، لا تلمسي بس بطنه. اشرب عمري صحة. شوي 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 يا عمري انا. ستح سلامتك عمري. لا بعيد الشر عنكم اثنين يا رب. وديها ليلوش، وديها، روحي وديها. راح لك لا تكذب لا تكذب لا تكذب كثير مشان ما تكشف. مو تنسى بطنك، مو تروح توجع. لا تضحك. اجيت اجيت اسكت اجيت يا عمري انا. صحيح ليلوش شو بدنا نعمل مشان الله؟ والله ما بعرف يا ربي. ما شوكولا. بده شوكولا حمودة. شو شوكولا؟ ايمن مطلنا ما بيصير ياكل شوكولا. إيه لا عادي، هو بطنه عم توجع، الشوكولا ما بتأثر يعني، عادي خالص. ليش عم تضحكي؟ لا والله بس هو طلبه غريب مع انه مرضان كثير، بس يا عمري جاي على باله شوكولا، طلبه لانه غريب لهيك عم بضحك. يا ربي بدك شوكولا؟ مريض ياكل شوكولا، بعدين شلبته تاكلنا على الدكتور. طيب هو جاي على باله ياكل شوكولا. الدكتور ياي والله راح عن بالي، لك انا اجيت فجأة لقيته رمى فجأة الجوال. طب اتصلوا عليه. فجأة رمى الجوال وصار يصرخ ويقول بطني، ما لحقت يا دوب اجي انادي لك، لسه ما لحقنا، ما قال له هلا 10 دقايق. اتصلوا على الدكتور خذوا. الدكتور شو بده يعمل له؟ الدكتور ما راح يعمل له شيء هلا اذا لقيتي، بس لا يفحص له بطنه، بس لا يفحص له بطنه. بطنك عم توجعك؟ كثير عم توجعه. بتعرفي انا عم يمكن من الحركة حتى بالزور عم يحكي. عندي اقتراح احسن، لازم ناخده على المشفى. ايه والله. والله بده مشفى. حمودة شو رايك؟ على بالي شوكولا. شوكولا؟ عمري هلا خلي نروح. طيب خلص okay كل شيء، المهم تقولي له لا تقولي له لا مرضى، لا تحكي معه شيء. بعد ما يروح على المستشفى نجيب له كيس طيب اكلات. بس هلا اول شيء هلا عمري تجلس معنا، قوم شوي شوي، ايده ايده ليلوش من ايده شوي شوي، خلي ليش تجلسك شوي شوي، قوم شوي شوي. ايش لا لا تحط ايدك على بطنك، قوم عمري شوي شوي، يلا عمري يلا. هاي واحمد نايم. هلا هلا على الطريق نشتري لك شوكولا. هلا لابسه انت جاهزه هيك هلا؟ ايه بدي اروح هيك. يلا بلا ما تبدل ثيابك، لك ما في انا لازم فيقين احمد، كيف لا نخلي احمد انا لحاله؟ حاخذه على السياره انت فيقي. هاتي انا امسك انت فيقي احمد، روح فيقي احمد. معلش عمري استنى بس تجي. احمد. احمد لا برا يا عمري. لا عمري سلامتك، شو تموت يا عمري؟ لا تقربي على بطنه ليلوش، لا تقربي. احمد بدنا نقول لك شيء، محمد مرضان وبطنه عم توجعه كثير، ولا بدنا ناخده على المشفى، تمام؟ بطنه كثير عم توجعه. معلش عمري تعمسك ايده شوي شوي وخده. شو حط ايدك هيك تحت، خليه يحط ايده تفك. يلا ليش مشوا؟ ليشتري اول شيء شوكولا. اجيب مفتاح سيارة دقيقة، هذا مفتاح السيارة. إيه حاطين الخبز بالأبيض يا ربي منكم. تعال عمري شو شو انا جبت مفتاح السيارة. شو شو لا تلمسي ليش على بطنه. تعال شوف وين فتحت السيارة، لازم دقيقة. افتح لي ليش فتحت شوي شوي عمري ليش قعدي وخليه يتشطح على اجرك. انا سند اطلعي انتي، انا امسك الباب، اطلعي اطلعي هون في حرام منيح مشان يتغطى. يلا شوي شوي عمري اطلع ما حدا، شوي شوي على مهلك. يلا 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 اطلع شوي شوي. هاتي لي ليش وخلي يتشطح على اجرك شوي شوي، خلي يتشطح، حط عدي انتي وخلي يتشطح على اجرك، تشطح على اجرك. يلا عمري يلا شوي شوي بطنك، لا شوي شوي. يلا يا عمري يلا نروح سكر الباب. طيب هلا انا طالعه من هون. عمري اطلع بس لا تصيبي محمد، تمام؟ بطنه عم توجعه. تعال من هون اطلع بس شوي شوي، من هون تعال اطلع بس شوي شوي. بسم الله اطلع شوي شوي لا تصيب حموده. اطلع عمري شوي شوي حموده. يلا وقف احمد مشان حموده يا عمري. انا هلا رايحين على المشفى عمري، هدي. سلامتك عمري سلامتك، ما في شيء. شوكولا لكن محمد الشوكولا. انت غلطان. شو شوكولا؟ معلش. غلطان بطنه. لا معلش ليلوش مرضان. لك بياكل عمري. شوكولا؟ لا ما ياكل شوكولا، بس حموده مرضان لا تحكي معه هيك، جاي على باله الشوكولا اصلا. يمكن انا سمعت الدكتور بيقول انه اذا مرضان خلوه ياكل شوكولا وعطوه على كيفه يمرض. ايه هيك مره انا سمعت. بعرف اللي ياكل، اللي مرضان ياكل خضروات مو شوكولا. ايه لا عادي، محمد قال سمعت مره قال خلي انه ياكل شوكولا، فعادي انه ياكل شوكولا. هدي عمري هلا رايحين، هلا رايحه اشتري لك شوكولا. هدي عمري بطنه عم توجعه، اعطيله طلع طالع طارف بطنه، مدري شو صابك فجأة، مدري ليش هيك. هلا رايحين على المشفى. صار شو اكل اصلا؟ ما اكل لك حاج تقولي شو اكل، ما اكل شيء. هلا رايحين وين؟ رايحين هلا نشتري اكلات، نشتري له اكلات بعدين ناخده على المشفى، مو بده بسكويتات، فهلا رايحين ناخذ له. تمام عمري هدي هدي، حاول تنام لبين ما نوصل عمري. هدي تمام عمري، وصلنا وصلنا عمري. خذ جبت لك هاي الاكلات اللي عندك ليلوش، بعدين عنه بطنه بتوجعه، هدول لك عمري. قربنا عمري، هلا واقفين على الاشاره وقربنا على المشفى. هذاك احمد واقف. معلش عمري هدي شوي، بعديهم عنك، شيل ايدك عن بطنك اذا بتوجعك. وصلنا عمري، هديك المشفى، هديك هي المشفى، هي اللي قدامنا، هي المشفى. تمام عمري استنى بس شوي، صح من عمري يا ربي شو صابه. معلش عمري هدي والله، بس الإشارة يا ربي طولت الإشارة كمان. رايحين، معلش عمري اصبر بس شوي، جبت لك كل الأكلات يلي كان بدك إياهن. أحمد صارت الإشارة. زعلان على محمد يا عمري أنا. معلش عمري، وها مشيت الحمد لله الإشارة مشيت. هلا ها هاي المشفى، هاد بس الدوار وصلنا الحمد لله، وصلنا وصلنا، ما ضل شيء، خطوتين بس خطوتين. معلش عمري وصلنا، هاي المشفى، ها هاي وصلنا هون عند المشفى. اي والله تعال شوي شوي عمري على مهلك، هدي هدي. وصلنا، شو هدول والله ما بعرف. شوي شوي يا عمري انا بطني عم توجع كثير. هدول اكلاتك عمري. هديك المشفى، المشفى كثير كبيرة والله، كيف بدنا ندخل على قسم العاتل كمان؟ بسرعة بسرعة عمري يلا شوي شوي حمودة. وصلنا عمري ما في أخص من هون، هذا قسم العاتل. تعال يا ما بقى يقدر يمشي. تعال عمري هي المشفى وصلنا. تعال هاد قسم العاجل هون، هون قسم العاجل. هلا من هون لندخل ونعاين حمودة. طيب ليش سيارات لك سيارات قطعوا بسرعة. تمام شوي شوي. هلا هون قسم الانتظار، طلعوا طلعوا هون ياي، طلعوا لك حمودة شوي شوي عمري، لفوا هون عليك لفوا. شكلنا رح نستنى كثير يا ترى قد إيه في زحمة، والله في كثير زحمة. بس يلا هلا نفوت وناخذ له دور لانه عاجل كثير، ما صعب نستنى للمعاينة. ايه والله. هلا حمودة لا يعطوك يمكن ابرة او سيروم، ما تخاف عمري لا يعاينوك. شوي شوي جبت لك كثير اكلات، هلا تاكلهم وتصيب عليهم. تمام يلا عمري هون هون الباب بس يلا. شو؟ قبل ما نفوت بدي اكل بسكوت. بدك تاكل بسكوت؟ قبل ما لك ايمن كيف اكل بسكوت وين ملطان؟ بعدين اليوم حسيتك غريب، كيف ملطان؟ شو يعني مريض عمري؟ بسكوت وبطنك عتوجعك. لا اكل بسكوت عادي. شو؟ ما بصير بطني عتوجعه. عادي هلا تعال معلش. معلش ياكل بسكوت بركي مشان يقدر يمشي يعني هيك، لانه ما في حيل. بسكوت بالعكس بيوجع. لا انت شو بعرفك، انا سمعت الدكتور قال عادي. انت لك وين رايحين؟ لك مو هنيك، هنيك وين رايحين؟ لك على الباب قدام له عشان اذا في مقاعد. يلا قلت لك تعال عمري تعال تعال، هون في مكان تقعدوا فيه، مشوا شوي شوي. هذا قسم الازيل شايفين؟ تعالوا هون اقعدوا على الجنب هذا، هون اقعدوا شوي لبين ما نخلص. اقعدوا هون عمري، اقعدوا هون. هات حمودة، هات احمد، هذا الباب، بس انتوا اقعدوا هون قبل ما ندخل. ما بتقدر تقعد؟ تعالوا هون، تعالوا هون، تعالوا هون، تعال احمد عمري. دقيقة شوي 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 حمودة، تعال نص لهون. بصحلك؟ هلا انا اطلعك عمري بسرعة. يلا تعال عمري، خدوا شوي شوي عمري، خدوا كده، اعطيه شو ما بده اعطيه. وانت احمد يا عمري بدك هاي؟ خلي حمودة. شوفي ولا شيء، عم بقول له سلامتك يا عمري انا. افتحي له اياها ليلى، افتحي له اياها، وانت يا احمد افتحها عمري وكل. يي بطني عم توجع كثير. بسرعة عمري، كنا بدنا نروح، كنا بدنا نروح على الدكتور، انت قلت بدك تاكل اول شيء بسكوت. طيب يلا كل بعدين نروح، كثير زحمة، بدنا نقص عاجل والمرضى كثير والله. فكيلا بسرعة عمري مشان ندخل. سلامتك. سلامتك يا عمري، ما تشوف شر يا رب. شوي شوي عمري، كل شوي شوي على مهلك. ما بعرف شو بدي احكي. شوفي كده. بس انه حمود عليك الف عافية يا عمري، ما تشوف شر يا رب. لا ما في شيء عادي. احمد زعلان على محمد يا عمري انا. بس بصراحة كان بدنا نخبركم شيء، مدري شو. شو؟ هلا كيلو كيلو البسكويت من هون. ليش انا شو قلت بدي اخبركم شيء؟ اخبركم شيء. مدري يمكن خربط كله. هلا ندخل من باب من هنيك قسم العاجل بسرعة عمري. يلا يلا عمري، طلع بطنك ما عم تقدر. حمودة وشو عندك؟ خد احمد انت كل. حمودة يمكن ما عم بده. حمودة لا بطنك عم توجعك شيء؟ ما بتوجعه؟ طاب يمكن. طبت؟ طبت ولا ما كان فيك شيء؟ طبت ولا ما كان فيك شيء؟ احكي. ما كان في شيء. ليلوش هذا كان مقلب. لك لك بلاش، لك السيارات يا اخوي، لك ليش، لك والله مقلب يا اخوي، لك ليش حتضربني ولا؟ لك ياي خبطوا بالعالم. لك ليش، لك ليش تبكي عمري مقلب؟ ياي جينا على المشي، جينا على المشي مشان يزبط الدور. ياي ليلس كرمال هيك ما دخلنا، لانه لو دخلنا يقولوا لنا شيفكم نحن ما فينا شيء. لك سوري حمودة تعالي كمان. لك ممكن تخافي عليه، خلص اعتبري عن جد. لك ليلس لك لا تمشي ياي، تعي تعي، لك تعي ليلوس، تعي معي، تعي معي، خلص بس معي، خلص معي، بعد اعملي اللي بدك. تعي بس معنا خلص، تعي عدي عدي. احمد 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 حمودة ما كان في شيء، مقلب مقلب، ضربوه مو انا، هو صاحب الفكرة والله هو. لك حرام ليلوش طعمي بطنه عم توجعه، يا قاعدة تاكل ليلوش بطنه، لك طعميه طعميه بطنه يا عمري، بطنك عم توجعك؟ يا عمري انا بطنه عم توجعه. خلص خلص جاي علقته بالمشفى. لك حمود، لك احمد يا ربي لو ما جايين احسن. لك ليش عم تاكل احمد؟ جود جود على المشفى وانا من اول شيء عمري طلع طلع ليش؟ طلع جبناكم على المشفى كرمال يزبط الدور عن جد. لك ما عنا طلعي تعال، لك انت ما دخلك، طلعي انتوا ليش انتوا على طول تعملوا فينا مقالب، فقررنا هالمرة لك حاج تضربي والله بضربك انت. ها طلعي لك اسمعيني خلص خلص حمود احمد بعاقبك من اكلك، روح اقعد مشان ما اخذ الجيلي. خلص ليش حمودي خلص لا تضربوه مشاني بس اسمعوا. كل مرة انت تعملي مقلب، ليش انت تعملي مقلب عادي وغيرك لا؟ ايه كل مرة انت. ليش عجبك المقلب؟ شو؟ لا ما يعملوا فينا مقلب، لا تكتبوا اي شيء. وانت ليلوش عجبك المقلب؟ لا انا اتحكم. خلصوا ليه؟ ما تتحكموا. لا ليلوش جد اعطينا رايك بدون كذب، شو رايك بالمقلب؟ صدقتي وبنفس الوقت حسيتي في شك صح؟ ليلوش مو وقت تزعلي، خلص ردي احكي ردي. شو؟ شو؟ مقلب. هي دائما بتعمل فيي مقالب. صح. كثير عملت فيكم والله والله كثير. بتتذكري مقلب وقت عملتي حالك مجنونة؟ ايه بس هذا شو؟ لا تعيطي لا تعيطي. سويتوا مقلب فيه. ليش؟ في كثير ناس ليش عم تعيطي؟ عادي عادي، هو فيديو يا اخي، طلع هو مقلب ومرة واحدة فعادي كثير. لما اعمل فيكم مقلب بتضربوني، بس انا إيه ضربتيه ضربتيه، بس طلعي شو رايك انه جبناه على المشفى؟ عن جد صدقتي صح؟ وقت اجى على المشفى صدقت؟ اكيد، بس كنت شاكه شاكه شو وقت طلب بسكوت؟ لا وبس وقت طلب بسكويت ليلو شكت، قال لانه المريض ما يطلب بسكوت. وقت رحت جبت مي كنا عم نضحك انا حموده، كنت عم بقول له لا تكذب كثير، لك حموده اتقن الدور لدرجة انا كنت رح صدق. اول شيء بتعرفي اول ما جيت احكي معك كنت نسيان، كنت عم بقول لك ليلوش يا ليلوش، بعدين عملت حالي خايفة صدقتي. بس عن جد والله يا جماعة ليلوش كثير زعلت على حموده وصارت تبكي هلا وقت عرفت انه ما فيه شيء، وقبل شوي كثير خفت عليه بس طلع مقلب. طبعا الفكرة فكرة حموده، انتوا اكتبوا لي بالتعليقات، خلاص بكفي تضربوه، اكتبوا لي بالتعليقات اذا المقلب كان ناجح ولا فاشل. وجينا عن جد على ال hospital، جينا على المشفى كرمال المقلب يصير عن جد. هلا انا لا ادخل جوا، بس مرة لا ادخل احجزك عنده. شو بقول ليه؟ ما راح حتى مين قال لك جاي لعندك؟ جاي اعطي اكلات لاحمد وحموده وانتي لا، خذوا. تعال احمد. ياي هربت، روح جيبوها، دخلت على المشفى. ياي ياي انا ما بروح، روح جيبوها. لك تعي تعي، ياي بالناس، لك مو بالناس، لك بالناس، لا ياي رجعت هربت يا ربي من كون. خذوا لا ليلوس خلص عمري خلص هي فرطية بقى بكفي. يلا كيلو وتراضوا عادي، انت كمان على طول بتعملي، يعني ليش انت عادي وهني لا؟ خلص اجتك القطة احمد، احمد لا تخاف، لك مو ياي خدت الاكلات شيلون راحت، لا لك لا لك مو بالاكلات، لك مو لك احمد لولا اللي عبس عليها. يا مجنون، راحت راحت. تعالوا اقعدوا ارجعوا يا جماعة، انتوا الحكم اكتبوا لي بالتعليقات. إيه ما بدي عمري صحة، اكتبوا لي بالتعليقات اذا المقلب كان ناجح ولا فاشل وقوي قوي، لانه عن جد اجينا على المشفى. لو بالتعليقات ساعمل محاماة مقلب وانت لو ما جايين على المشفى ما كان ليلوش صدقت، لانه حمد كان يقول اه وشوي يسكت، كان لسه ما نمسك ليصيح في من القطة لتجننا القطة. حمودة احمد انت كمان صدقت؟ لا كذاب. ولا اول ما قلنا لك قلت لا. انا واحمد لما يجي يومنا ننتقم منكم. انت واحمد تنتقموا منا؟ ما تقدروا. يقدروا؟ ما يقدروا، مو يتحكموا، ما رح تقدروا اساسا. انا وحمودي ما يخاف علينا. شو؟ كثير رح ننتقم. ما رح يقدروا، ما يقدروا. هلا المهم هيك حبايبي، بكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. طبعا لانه من كثر الزحمة ما فهمنا ولا اي شيء، لانه الناس رايحة وناس جاية وسيارة اسعاف رايحة وكمان واحدة جاية والمرضى والناس. ولجوا طبعا كان بدي ادخل كرمال ليش سدي لاخر دقيقة، بس طبعا لجوا ممنوع لانه قسم عاجل، اول ما الواحد يدخل يسالوه انه شبك، فنحن ما عندنا شيء فما رح نقدر ندخل. ومثل ما قلت لك اكتبوا لي اذا عجبكم المقلب وعجبكم الفيديو فكرة اليوم، وكمان اكتبوا لي اذا بدكم احمد ولا ليش يعملوا فينا مقلب، اكتبوه وحطوا لايكات كثيرة، وما تنسوا القناة الجديدة يلي عملتها للوش وحمودي واحمد، روحوا تابعوها وحطوا متابعه من هنيك. وهون عم نزل فيديوهات كثير طويلة، وهنيك بس في فيديوهات صار shorts وبس. اذا هلا عم تتابعونا ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس يوصلكم كل شيء جديد. كثير بحبكم، bye.